الحضور ليس في متناول الجميع، دائما هناك ابداع. امكانيه العرضيه، تمريره، هذه فرصه لفائده فريق الرجاء. محمد مقعازي هل يفعلها ويتوج بكأس الفضيه في الوقت لفريق الرجاء؟ اخر لقب يعود لموسم 2017. الزروني تسديده كتضرب الكره في الحائط، تعود من جديد للبحث عن المرتد الهجومي. الانطلاقه ديال هشام بو سفيان خذ الكره في الجهه اليسرى، كان تدخل ديال نجاح كبير على المستوى التقني وعلى المستوى الجماهيري. انتبه المحاوله من فريق الوداد، يحيى عطيه الله رفعت الكره داخل منطقه الجزاء. جلال الدودي الرجاء، محمد زريده، هذه فرصه داخل منطقه الجزاء، تسديده وفرصه وتدخل يوسف المطيع مره اخرى، تسديده، تدخل الدفاع والكره في الزاويه. فرصه لفائده فريق الرجاء. 13 دقيقه انتظرناها لمتابعه اول تهديد للفريق الاخضر. يمنى هشام بو سفيان دائما حتى الكره كيمرر عند اللاعب ايمن الحسوني طلب الكره. ايوب العملود على المستوى الجانبي، هذه فرصه مشات فوق المرمى. ايوب العملود اعتقد انه يمكن اختار التمرير اكثر من التسديد ديال المرمى. الكره ديالو مشات فوق دائما على التمريرات القصيره بين اللاعبين. ايمن الحسوني وتمريره خاطئه، هذه فرصه لهذا فريق الرجاء. مرتد هجومي محمد زريده شادي بن زريده، الهدف، هدف اول لفائده فريق الرجاء، هدف اول لفائده الفريق الاخضر. محمد زريده تمريره من الجهه اليسرى، كره اعتقد من لمسات ارسن زولا علاقه الشباك. هدف اول لفائده فريق الرجاء. مرتد هجومي، كانت تمريره خاطئه من ايمن الحسوني. لاحظوا محمود بن تيك او محمد زريده اخذ الكره بطريقه ممتازه، يمرر. كان البحث على اللاعب والمهاجم سفيان بن جديده، الكره اللي لمسات ارسن زولا وعلاقه الشباك. هدف اول لفائده فريق الرجاء. لاحظوا الرجل ديالو وبالتالي بنيران صديقه، الكره في الشباك وهدف اول لفائده فريق الرجاء. اذا النتيجه تغيرت. امكانيات اللي قدمها امين ابو الفتح بالاضافه لارسن زولا، وقت اللي اذا كيظهر المهاجم السنغالي بولي سامبو جونيور، خذ الكره بطريقه ممتازه، يسدد ولكن التسديد ديالو مشات لعبت الكره طويله. خروج الحارس انس زليتي كل هدوء يلتقط الكره من الحسوني تمريره في الجانب، فرصه لفريق الوداد، تمريره فرصه هدف بولي سامبو جونيور كان بامكانه يوضع الكره في الشباك. فرصه لفائده فريق الوداد، تمريره ممتازه من هشام بو سفيان من الجهه اليمنى لبولي سامبو جونيور اللي ما كان عليه انه يوضع الكره في الشباك، ولكن الكره ديالو مشات فوق المرمى. مره اخرى نتابع هذه المحاوله. لاحظوا التمريره ديال هشام بو سفيان، بولي سامبو جونيور كان اسرع من الحارس انس زيتي، ولكن الكره ديالو مشات فوق المرمى. كنعتبر المحاوله ديال الدودي داخل منطقه الجزاء. فرصه ايمن الحسوني، ولكن حاول انه يحصل الكره ايمن الحسوني. الكره كتمشي خارج ارضيه الملعب وضربه مرمى لفائده فريق الرجاء. تحركات ديال ايمن الحسوني، من هناك ضغوطات خارجيه. فريق الوداد جلال الدودي تلعبات الكره مباشره، ولكن مسانده. هناك صعود ديال لاعب زريده، تسديده فرصه، لكن ديال هناك محسن ياجوس سجل اهداف. محمود بن شريفه هناك هدف بقميص فريق الوداد. كره طويله فريق الوداد، هذه فرصه خطيره، فرصه جونيور. امين بن هاشم اللي غادر الفريق وخلى المكان ديالو محمد بديحي، ترفع الكره داخل منطقه الجزاء. فرصه لفائده الفريق. جاود المحاوله الجهه اليمنى، هشام بو سفيان، فرصه سيف دير بورا وضع الكره. فرصه لفريق الوداد، ولكن تسديده ليحيى عطيه الله، لقات التواجد ديال محمد مقعازي. دائما الخطوره ديال محمود بن تيك دخل داخل منطقه الجزاء. محمود بن تيك يعمل كيمرر، ولكن بالتالي الوصول للدور نصف النهائي. تدخل ابعاد سيف دير بورا، هذه فرصه لفريق الوداد. سيف دير بورا، هشام بو سفيان، فرصه للوداد ممتازه من هشام بو سفيان، ولكن ما كانش متابعه خصوصا من طرف المهاجم انس زيتي. اذا ترجع كره اسماعيل مقدم، فرصه من اسماعيل مقدم، كيتمكن من استرجاع الكره خارج ارضيه الملعب. كان خطا فادح على مستوى الدفاع ديال فريق الرجاء، وكان بامكان اللي صوب فرصه الحكم كيعلن على خطا لفائده المدافع ارسن الجديدي. في الوقت اللي غادي يتوقف اللاعب هناك غادي يكون هناك تغيير. فرصه بولي سامبو جونيور كان بامكانه يوضع الكره في الشباك في الوقت اللي الحكم كيقول هناك لمسه يد على محمود. هي السعيد سيف دير بورا، تمريره ارضيه، تدخل للمدافع اسماعيل مقدم.
مقدم صراحه محاولة الدخول داخل منطقة الجزاء. الزروني دائما حتى الكرة، الزروني كيبحث على مجال للتسديد، يسدد ولكن الكرة بعيدة في الوقت اللي كان الى جانبه محمد بوكعازي، وكذلك طب الكرة سفيان بن جديد، ولكن 84 85 في الوقت فرصة بن جديدة، دائما محاولة فرصة شنو يعمل سفيان بن جديدة، تدخل ويبعد الكرة من ايوب العبلود، محاولة للحكم كيعلن الخطأ لفائدة نتائج طيبة وكذلك من اجل تقديم مردود جيد. جواد المحاولة رفعت كرة، تدخل الحارس، يدافع ويبحث عن المرتدات الهجومية، هي الطريقة الان اللي كنتابعوا في هذه الدقائق ديال الجولة الثانية، كانت تكون حل من الحلول. لاحظوا التدخل ديال محمد زريدة اليسرى، يحيى يعطي اطلاق، لعبات الكرة وتدخل كان المدرسة التونسية. هذه فرصة في فريق الرجاء داخل منطقة محمد زريدة، تدخل من سيف الدين بورا. حدث فريق الرجاء هدف اكسن زولا ضد المرمى ديالو في الوقت سيف الدين بورا، تدخل الحارس انس زيتي في الوقت اللي كان سقوط سيف الدين بورا. الحكم كيطلب مواصلة اللقاء، كانت محاولة خطيرة لفائدة جديدة. إذا خروج سفيان بن جديدة اللي مكون بتحديد الكرات والاخطاء الدفاعيه. نوفل الزروني انطلاقه ديال الجهه اليسرى، فرصه ايوب العبلودي يتدخل في الوقت كان التمريره في اتجاه لاعب يوسف بوزوق. كانت محاوله في فريق الرجاء، يسري بوزوق ياخذ الكره على مستوى الجهه